إطار الشراكة مع أكاديمية ستاد، قامت جمعية GCE ستاد بكل أعضائها الطلبة المتفوقين في مختلف المجالات تنظيم قافلة لتوجيه تلاميذ الجدع المشترك السنة الأولى والثانية بكالوريا. وهذه القافلة مرت من 3 محطات اللي هي ثانوية ابن عباد، ثانوية الرازي، ومعهد العلا. ما بعد البكالوريا التلميذ سيختار ما هي الآفاق أو ما هي الشعب التي سوف يتابع فيها دراسة ما بعد البكالوريا. أكبر محدد لمتابعة الدراسة ما بعد البكالوريا يعتمد على ذاك المعدل العام اللي غتحصل عليه في البكالوريا. كتعرفوا بهذاك المعدل العام كيتحسب كيكونوا فيه 3 المكونات راكم عارفينهم. كاين المراقبة المستمرة، كاين الامتحان الجهوي، وكاين الامتحان الوطني. الامتحان الوطني فيه 50%، الجهوي 25%، والمراقبة 25%. لحد الساعة الفترة اللي كندوي فيها دابا تقريبا حسمتوا 25% ديال الجهوي ديالكم حسمتوا بها، و 12.5 ديال المراقبة المستمرة ديال الدورة الأولى. لحد الساعة بحال المصير ديالكم حسمتوا فيه ب 37.5%. هاد المصير ديالك غتحدي في هاد 4 شهور اللي بقات، شهر 2 3 4 5 6 امتحان. إذا كنتي مستعد من هذا الامتحان الوطني غتكون عندك آفاق واسعة. لأن بحال دوك الناس اللي كيكونوا يجريو في الحلبة دوك ماني 400 متر ولا 1500 ولا 10000 حتى كتبقى ديك الدورة الأولى الأخرى ولا الآخرين عاد واحد كيدير ديك لا فيتيس سيبيريور، كيدوز من لا فيتيس مويان كيدوز لا فيتيس سيبيريور. إذا بقات هذيك هاد 4 شهور اللي باقا غتحاول ضاعف ديال الجهود. في أول محطة بثانوية ابن عباد استعنت جمعية GCE ستاد بوجه من النيابة اللي حضر لها التظاهرة الكبرى باش يساعد التلاميذ من مختلف الشعب في متابعتهم للدراسة بعد البكالوريا وفي إعطائهم جميع الآفاق اللي كتنتظرهم والشروط اللي خاصهم يلتزموا بها باش يحققوا مرادهم. كاين الناس نقولهم عندهم البكالوريا كلهم في مسارات مختلفة، كل واحد غيدوي على المسار ديالو كيفاش تم اختيار هذا المسار والصعوبات التي واجهها ربما اثناء التكوين الى اخره. غندوي لكم على سيونس مات اليوم اللي الدراري في 5 واجهوا سيونس مات ولا اللي دايرين اصلا سيونس مات وباغيين يطلعوا للباك. سيونس مات فاش كتكون في 5 جدول مشترك علمي عندك اختيار شويه يا اما تكمل العلوم التجريبيه ولا تكمل العلوم الرياضيه. علوم تجريبيه كتقرا نفس ما كتقرا العلوم التجريبيه كتقرا في علوم رياضيه، غير في الفيزياء وفي المات كاين فرق. البروغرام تاع سيونس مات شويه زايد على البروغرام ديال سيونس اكسبيريمونتال في المات والفيزيك، والدوغري ديال الصعوبه ديال التمارين تا وصل. سيونس مات مورا الباك عندهم بزاف اختيارات، عندهم اكثر اختيارات. كاين في كوتي ميليتير كاين ليكول غويال نافال، المدرسه الملكيه البحريه ديال الضباط البحريه. هذيك كاع لي سيونس مات عندهم حق يمشيو لها. كتكون خاصك تكون مقبول في لي كلاس بريبا اقسام تحضيريه باش تمشي لها، حيت تما كتقرا كلاس بريبا انتيغري ومن بعد كدير سيتي دانجينيور 3 دونك كتقرا 5 سنين في ليكول غويال نافال. كاين ليكول غويال دو لير ليرا في مراكش، ليكول غويال نافال في كازا، ليكول غويال دو لير في مراكش. ليكول غويال دو لير ديال الطيران خاصك تكون سيونس مان ونفس تكون اورينتي كلاس بريبا، حيت تما غتقرا كلاس بريبا ثاني عامين و 3 زون سبيساليتي دانجينيور. الكوتي سيفيل عندك كلشي، عندك ميديسين، عندك اركيتكتور، عندك لي فاكولتي دي سيونس، فاكولتي دي سيونس تكنيك، لي او سي جي، كلشي. مرحله انا كنحسدكم عليها، حيت لو انني رجعت واحد 5 سنين للور كنت غنجتهد اكثر ونقرا اكثر ونجيب اكيد نقطه احسن من ديك اللي جبت. بما انني جبت مونسيون جبت بيان مي جيسبيغ انني كنت نجيب اكثر، حيت فريمون هذه المرحله اللي نتوما فيها كتشكل واحد النقطه ديال واحد المنعطف في حياتكم وكتعكس لكم حياتكم كامله. هي النقطه بالضبط ما كتحكمش المسار ديالكم لا قد ما كيتحكم فيكم الاختيار لو شوا. يعني ماشي هذاك الكلمه اللي جاب 17 راه بالضروره غادي يعيش واحد الحياه راغده ومزيانه وغيرتاح، ماشي بالضروره داك اللي جاب عاد 13 ولا 12 حيت كان عنده مثلا الريجيونال ناقص راه ما غيخدمش مزيان. انا كنعرف ناس نجحوا 4 كانت عندهم في الجهوي ونجحوا بمونسيون في البكالوريا. في الحاله ديالي انا كملت في سيونس اكس حيت بالنسبه ليا الباك سيونس اكس هو واحد الكلي
هادي كيقدر يحل كاع البيبان. الناس ديال لي سونسات ما كتبابهم حتى شي حاجه، يقدروا يلتحقوا للطيب، يقدروا يمشيو لليكو، يقدروا يمشيو يكملوا نيتيا فيها في فيزيك ولا في سونس ناتورال، يقدروا يمشيو ليكونومي، يقدروا يديروا شي حاجه ادبيه. دونك هي واحد الكليك يحل لكم كاع البيبان. في السيزيام اني بيان سور من بعد ما كندوزو لو ريجيونال كنضطروا على اننا نختاروا وحده في الجوج، يا فيزيك شيمي يا سيونس ناتورال. هما كنقراو نفس لي ماتيير تقريبا، ما كاينش شي اختلاف كبير. الاختلاف الوحيد فين كاين هو ان الفيزيك حنا عندنا شويه طالع بحال لي سونس مات، والناس سيونس ناتورال كيكون عندهم شويه طالع علينا حنايا. دونك خديت باك مونسيون لا سيفير، اختاريت ايكونومي. انا نسيت الكون سيتي ان بون شوا. بروميير اني تقراو كونطابيليتي، جيستيون دونتربريز، مات ديال باك، كومونيكاسيون، مانجمنت دونتربريز، دي ماتيير سام. نفس البروغرام تعاود في دوزيام اني. دوزيام اني غتقراو ستاتيستيك عاوتاني. تخوازيام اني تتبدل لو شوا، تولي اما شوا جيستيون سوا ايكونومي. لا جيستيون تيقراو دي ماتيير بشكل، وليكونومي ماتيير بشكل. ليكونومي تيقراو ستاتيستيك، مات ابروفوندي، ستاتيستيك ابروفوندي، l'économie, l'histoire de la pensée économique. La gestion تيقراو fiscalité، تيقراو management approfondi. يعني plus كان داكشي يقراو في première année و deuxième année. تيقراو comptabilité، تيقراو finance، يعني tout ce qui concerne la gestion. لا جبتي دي مونسيون première année deuxième année يخولك انك دير لها ساجي ولا دير سكاو. يعني ما تقولش راه ندير ليكونومي وغادي ما ندير والو ليسونس ولا. خدم مزيان ودمر وجيب دي مونسيون وتقدر دير لي سكاو ولا دير لي ساجي. شي حاجه ما بعيد. نقول لكم واحد البوان، لي سيونتيفيك هما الاولين تيجيو في ليكونومي. ما هو الاقتصاد؟ ماذا يدرس فيه؟ شكون اللي شتي كان على الاقتصاد؟ انتقلت القافلة بكل أعضائها لثانوية الرازي باش تعاود نفس العملية اللي قامت بها في ثانوية ابن عباد. الطلبة المتفوقين كيقوموا بتدخلاتهم، والتلاميذ كيطرحوا الأسئلة وكيسجلوا الملاحظات. بالنسبه للناس اللي فيها سيونس اللي ما كيعرفوش هو ان عندهم حق يديروا سيونس تكنيك في السيزيام. يعني كاين البوسيبيليتي انك ديرها من كاتريام وتكمل الباركور ديالك عادي كسيونس تكنيك، ومن الممكن انك تكون درتي سيونس بزاف مثلا ما عجباتكش كتقدر دير في السيزيام سيونس تكنيك. الباركور ديالي انا كنت سيونس تكنيك من الكاتريام دونك السانكيام درت سيونس تكنيك. سيونس تكنيك فيه جوج د الحوايج، كاين يا تخصص جي او يعني جيني الكتريك او لا جي ام جيني ميكانيك، وكيشوفوا لا نوت ديالك، كيشوفوا لا نوت ديال المات ديالك الفيزيك شويه د الفرونسي، عاد ممكن انهم يختاروا سيونس تكنيك. يعني ماشي اي واحد يقدر يدير سيونس تكنيك. ما كاينش شي حد جامد، ما كاينش شي حد مكلخ، كاين شي حد مجتهد، شي حد كاسب صافي هادشي اللي كاين. دونك حتى دوك الناس اللي جابوا 4 جهوي ممكن يحصلوا على بكالوريا بونجور. انا كنعرف ناس جابوا بصح 4 واجتهدوا وخدموا في الباك ونجحوا. ماشي حد كيخدم وشي حد كاسب وكيصبح ناعس حتى 10 الصباح. هادشي اللي معايا كامل تسمعوني الا سمعت السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير. صراحه جوج المرحله صراحه لا رسيت عليها، يعني هنا المسار ديالي الصحبه ديالي كنتمنى تنقولها بحال الكرام انا ما نخلي حتى واحد يعطر واحد السياره ديالي، لا الاب ديالك ولا الاخ ديالك. اللي باغي انت اللي خصك ديرها نوفل التوقيع troisième année في la fac, deuxième année في droit français. كنت ليتيراتور اي حاجه. ملي صافي غنوجدوا ليتيرا هو انه ما كاينش علاش تحس براسك محبوط. اللي كيتسنى كاملين ان كاين تري غران ديفيرونس entre ليتيرار و سيونس. لا ما كاين حتى شي ديفيرونس. انا نقول ديفيرونس كاينه غير في الافاق
عندنا حنا صراحه عندنا محدوده ولكن احسن من الموضوع. سي جمالين درت لوبجيكتيف ديالي اشنو باغي ندير. انا من الصغر ديال شتي البريستيج في الصوره كذا درت لاكاديمي كانت هو الوجه ديالي هو لاكاديمي بديت بهاد الحق في الاكاديمي هو الوجه ديالي دخلت في الاكاديمي باش ان شاء الله باش ندير كذا خرجت شي واحد اجي الصحه ما عرف والو شكون انا اشنو نقدر ندير باش نقدر نعطي لو بليس هذيك لا غاله ما نقدر نعطيها. انا من فكرت في مراتي ولات عندي شويه ديال الفرنساويه حيت ما نعرفش ديال الفرنساويه وكما قلت هي شويه ديال السلطه واي حاجه ديال السلطه غتكون حسب ديال الادب اللي باغي يدير الادب الفرنسي كيجي الالماني الاسباني العربي كاين عندهم حق فيهم ديما تتبع فيها الاسلاميه تعيش شعبه زوينه. لا بلوبار وقع لهم مشاكل في حياتهم. كاين اللي كمل تبع واحد لو دومين وما كملش فيه وقع له مشكل اضطر يكمل الدومين حيت الا ما كملش الا ما بدلش الدومين غادي يطيح وما غيدير والو غيبقى جالس. دونك غتبدل الدومين يكون عندك واحد لو كوراج ماشي مشكل ما كملتش غندير لا جيستيون ما كملتش في لا جيستيون ندير لا برودكسيون ندير شي حاجه. المهم من بعد غنلقى ذاتي في واحد لو دومين اللي انا كنرتاح فيه وغنكمل فيه. في ظرف يومين مرات القافلة عبر 2 محطات. أعضاء الفريق كان جد متحمسين بفضل الإقبال الكبير اللي شاهدوه من قبل التلاميذ. واش كان نفس الإقبال عن التلاميذ معهد العلا اللي كينتمي للقطاع الخاص؟ أجيو نشوفوا. السيزام عندكم 2 شهور باش تدوز الباك سوا كدير فوالا سوا كدير ا سوا كدير زيرو. بالنسبة للسيونس مات ا كتقراو في بلاصة كتقراو لا سيونس ناتورال زائد على المات والفيزيك بيان سور في لي كونديسيون ديالهم كيكونوا تري امبورطون كتكون كتقراو باراليل سيونس ناتورال. بالنسبة للسيونس مات بي كيقراو لا سيونس دانجينيور ولا لا سيونس اندستريال وبيان ديسان اندستريال شي حاجة تري امبورطون فاش كدير ابخي لي كلاس بريباراتوار. ولا تدير ليكونومي تدير سي جي او تدير لي زيكول بريفي او شي حاجه ديال كاين اللي في الطلبه نشوفوا نتوما راسكم كتلقاو راسكم كامل اللي كتكون قاعده لي كلاس بريباراتوار ديريكتومون عندها الحق باش دوز ديبلوم. باغ كونطخ الا كنتي قاري عندك 2 ans في لاطون ولا دي يو تي خاصك تكون عندك او موان شي فورماسيون باش يلاه دوز الكونكور باش تدخل. مثلا شي واحد كيسمعو كلاس بريبا كيعرفو انت سي ان بونسور اللي اي حاجه كيحطوها لك كتخدم. سي سا لافونتاج هذا هو الريبيوتاسيون ديال شي واحد داز الكلاس بريبا. الكلاس بريبا كلشي كيتمينونجي كلشي كيتعامل كيدخل فيها بزاف الحوايج بسيشي خدمه مورال يعني بزاف الحوايج كيدخلوا فيها. دونك حتى واحد ما يحقر راسو وحتى واحد ما يقول راني انا واعر. كيحس براسو راه انديرو باش يدير كلاس بريباراتوار في سابلا. اما نتوما كيفاش واحد الحاجه راه مثلا واحد لابا غتسهل عليكم القراءه الا كنتي كلاس بريباراتوار فيزيك كتبقى كتبقى صحاب سيونس مات قارين هذاك المات وانت بيسي شويه المات ناقص دونك تكون واحد لافونتاج. اما الا مشيتي دار شي بيسي اسكي كاع صحابك راه دايرين بحال ما تختاروش لما يعطيو ما تختاروش صاحبي هذا قرا مزيان دار ديك الحاجه حتى ندير بحالو لا ديروا الحاجه اللي كتبغوا وصاو مزيان ما تصراش تكتشفوا داروا نجيب واحد لاطون عاد عندكم لاكسي الا ندوزو لا تكتشف من خلاله هو ما عرفت شحال من حاجه ما كنتش عارف على شحال من ايكول في المغرب ومن ضمنها هاد ليكول ديال تي اس كيشوف بلا بصفه عامه موديل فيزيوال sonorisation. Bac économie, gestion comptable, donc le 6e des économies, bac, la comptabilité, l'économie, déjà كان عندي واحد الفكرة على l'économie. صافي j'ai passé le concours écrit, ديك الساعة كان le concours écrit oral, d'abord le concours écrit pour les cahiers, كدوزو فيه un test de mémorisation كيعطيكم ان تيكست كتقراو داك لو تيكست مزيان ابخي كدورو لاباج كتلقاو دي كيسيون على داك لو تيكست كيتيست واش غادي تبقاو عاقلين على لي زانفورماسيون اللي كانوا في داك لو تيكست. جينيرالمون هادي خصكم تجيبوها كاملين كنقول صعب ابخي كيعطيو لي مات بحال المسائل كتحلوهم كديروا لا بون ريبونس. دابا الانسان كيتفهم ديروا قدامه بيزار في كاس بريك شوفوا قراو لي مزيان كاس بريك دير بيزار ملي كان شوفوا بيزار موان زيرو ديروا اللي بعد كيجيكم بازون شي حاجه عجبتكم ديروا موان زيرو لا نوت زيرو اي شي عجبتكم بيزار في الاخر غادي تجمعوا في كل بارتي
المجاميع دابا عندنا شكون عندنا très bien les associations اللي كبيره بزاف يعني توقف المساله تمام والناس غير واقعيين الى شفتوا et intellectuel. C'est quoi intellectuel? Voilà, ça me fait tellement plaisir que je sois là, que je puisse participer dans cet événement, que je puisse donner une valeur ajoutée à la société et que je puisse être un citoyen actif. J'ai tout simplement رغم بعض الصعوبات التنظيمية اللي واجهت الطلبة في توجيههم للتلاميذ، إلا أنهم واصلوا الشرح ديالهم بالتفصيل أثناء التدخلات، وهذا بفضل حماسهم تجاه الدور اللي كيقوموا به، وكان أملهم أن هاد التلاميذ يقوموا بنفس المهمة من يوليو طلبة باش تستمر الاستفادة ويتحقق النجاح. L'année dernière, tout le monde voulait faire le ECG. Et cette année, je peux arriver le ECG. La première, الشيخ زعما ديالو حنا كيتغطى الشخصية نتوما لا بيرسون اللي تعجبكم غادي قدامها بلوس 1 ولكن في لاكاز غريز تمام باسكو كل شخصية عندها واحد الميول ديالها كاين شخصية اللي هي اجتماعية شخصية اللي هي علمية فهمتي الوغ الكاز الثانية كتبقى الثانية اي ياك شنو هي الاسم ديالها اي انتيليكتويال باش كتوصلوا لدوزيام اني كتضطروا على انكم اما تختاروا دوا بوبليك او لا دوا بريفي. دوا بريفي هي الحاجه اللي كتنظم العلاقه بين الاشخاص، يعني زواج طلاق درت هادشي اللي عنده علاقه عنده بين الاشخاص فيما بينهم. بينما دوا بوبليك اي القانون العام هو اللي كينظم العلاقه بين المؤسسات ديال الدوله وبين الدول نفسهم، يعني لو راسيون انترناسيونال هذا اللي كيقراوها الناس ديال ليكونومي، ولكن الناس اللي كيمشيو للدوا ما خصهمش يمشيو لها لانهم مصلحه النقطه ديالهم ما كانتش كتسمح لهم بانهم يديروا دي زاكور كبارين، خاصهم يمشيو للدوا لانهم كيبغيوها قادرين يبدعوا فيها، الناس اللي عندهم القدره على انهم يقودوا البلاد. C'est là où il faut voir plus loin. Qui fait droit français, il a généralement un très bon avenir économique. جميعا راه كاين ان برو كومان ديال البريمير دوزيام راه ملي كتبغي تمشي دير لا سبيسياليتي خاص تكون هذاك البرو كومان اللي دوزتي تكون خديت في جميع المفاهيم لي كونسيبت كلهم اللي خاصك تخدم بهم وتختار المشوار. خدينا القانون هو اصبح الشيء اللي خاصو يعرفه كل واحد فينا. أجدد الشكر لجميع الطلبة الذين أتوا إلى المعهد وأغنوا النقاش رغم اختلافات مشاريعهم واختلافات توجهاتهم وإرشاداتهم. كنت نفهم الحاجات كنت